Bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا نحب نقدم رسالة للسكرجي والكافر فوزي بنزرتي. يا سي فوزي، احنا اعتقدنا اللي جبناك الافريقي باش تحسنها، جبناك الافريقي باش تطور منها، جبناك الافريقي باش معناتها تخرج منها فريق قوي. انت اش عملت؟ تحب تهبط بالتشكيلة الثانية ضد المتلوي؟ وين؟ في المتلوي سي فوزي؟ تحب تهبط التشكيلة الثانية اللي هي مهبط لك التشكيلة الأولى متلوية، خذها قاعدة مسلمة في مخك، مهبط لك التشكيلة الأولى باش ما هبطت التشكيلة الأولى وتشكيلة صحيحة. انت اصابات بالجملة الزعلوني، بلال ايت مالك، غيث الصغير، كيزومبي، اصابات بالجملة. انا سمعنا يظهر حسب ما نعلم اللي في راس شواط باش يرجع النجم الساحلي. والله سمعت اخبار متداولة كي معناتها وما فهمتش انا. وحمزة الخضراء يظهر باش يرجع للستاد على خاطر معناتها ما لقوش خطوطهم في النادي الافريقي. والله حسب ما نعلم راهو يا سي فوزي البنزرتي اللي النادي الافريقي دربها عادل السلمي نجحت، دربها سعيد السايبي نجحت، دربها دافيد بيتوني نجحت، دربها باترون مارشون نجحت، دربوا عديد من المدربين نجحوا. كان انت ما فهمتكش معناتها لوين باش توصل بالنادي الافريقي. انصحك ان تخرج النادي الافريقي من القاع، من قاع الجحيم او من قاع الجحيم قبل ان تنتهي، وقبل ان تنتهي مسيرة النادي الافريقي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونعرفك وليد، ونعرف باش تقدم، ونعرف انت مدرب قوي.